الله عليه وسلم لأنس بن مالك رضي الله عنه: يا بني. لم يقل يا أنس يا بني ليجذب قلبه ويتوجه أنس إليه بالمحبة: يا بني. ثم قال: إن استطعت، أو قال: إن قدرت. كلمة إن استطعت أو إن قدرت تشير إلى أمر شاق. لم يأمره مباشرة افعل كذا، قال: إن استطعت. فإن استطعت وإن قدرت روايتان، كلتاهما تشيران أن الأمر شاق ليس سهل. ثم قال: أن تصبح وتمسي. تصبح وتمسي تدلان على استمرار ذلك الأمر. الله ليس كالصلاة، تارة يصلي تارة يفرغ. هذا أمر يريد الدوام والتواصل. فلهذا قال: أن تصبح وتمسي. الله ايش قال له؟ وليس في قلبك غش لأحد خفى. الله ليس في قلبك غش لأحد لم يقل لمسلم. الله مسلم وغير مسلم. مسلم وغير مسلم. لا يكون في قلبك غش لأحد. الآن فهمتم؟ إن استطاع لما قال، وتصبح وتمسي لما قال. إن دائما في كل وقت القلب يتغير بسبب معاملات الناس وسوء الخلق والمكاره. الله فالقلب ينكدر. إذا كان قلب صافيا يقال له قلب، وإذا كان فيه أفكار وأشغال يقال له فؤاد. كلمتان للقلب ولكن كيفية مختلفة. القلب إذا كان إلا من أتى بقلب سليم، وأصبح فؤادكم من موسى فارغا. القلب المتحير وحيران ومتفكر وهو الفؤاد، لأنه من الفئيد، لحم فئيد. لحم الفئيد مفهوم؟ فهذا أمر شاق شديد على النفس، أن يطهر قلبه. تصبح وتمسي. طبعا نطهر بيوتنا كل يوم. يوم الخميس طهرنا نظفنا. يوم الجمعة قامت زوجتنا تنظف، أو إن كانت الخادمة فهي تنظف. نظافة يوم لا تكفي للغد. تصبح وتمسي. ثم قال: أعاد يا بني. أعاد الكلمة يا بني، يلفت انتباهه إليه: يا بني وذلك من سنتي. الله ينبغي أن من حيث اللغة يقال هنا هذا من سنتي، يعني هذا للقريب، هذا جوال، ذلك الكرسي. لا يقال لذلك الكرسي هذا الكرسي، هذا جوال قريب. ذلك الكرسي الطاهر، ذلك للبعيد وهذا للقريب. إذا استعملت ذلك المكان هذا، استعمل ذلك مكان هذا فتعطي معنى التعظيم.
في موجود معي والله يقول في حضري موجود. موجود واللهجة الله. ذلك الكتاب فها هنا لهجة وذلك من السنة سنة عظيمة. الله. من أحب سنتي أي هذه فقد أحبني ومن أحبني كان معي بالجنة. حديث واحد تكفي. هذا الحديث جمع شمائل مكمل، نسأل الله يرزقنا ذلك الحديث. هذا فيه أبدا.